السلام عليكم، معكم قناة vlog محمد. عندنا هاد الصالون غادي نعاودو له الصباغة، راه مضروب بال vernis anti-usure. الصباغة تما. هاد الصالون غادي نعاودو له الصباغة، ها هو كي داير، باش نصلحو لهم شي défaut يات داير هنايا. السبب باش تعاود الصباغة ديال هاد الصالون، حيت هاد الصالون السداري ها هو اللي صاوبو ما صبغش، ما جابش هاد اللون مع هاد اللون. نتوما باين فرق كبير. دابا غادي نعاودو هاد الصالون، الطابع ديالها هي. بقاو معاي على ما نصبغوه ونريقلو هادشي ونوريكم كي غادي يجي. نصلحو هاد ال défaut يات اللي فيهم، حيت انا غير غادي نريقلهم، ماشي انا اللي صاوبتهم في الاول. بقاو معايا تتشوفو كنديرو لهم ولا نبغي نبدل لهم ال couleur. ديال l'après fenêtre، هذا ال désusureur ديالها كتطلق ال désusureur وعاد كدير فيه شويه ديالو. ها السميه ديالو خلطناها في القرعه، كنحكو دابا لي فيه. نحكوه بالكاغيط باش كنقتلو له شويه، كنقتلوه بحال هكا يتحك. وداك الساعة غادي نضربوه كنخلصو بحال هكا كيتضرب. ها هو الكودر كي كيجي كتحك، كنضربوه وعاد نخلوه يشف، نخلوه يبات باش كيعطي الفول ديالهم، حيت مشات شويه هذا ماشي بحال ال mastic. خليوه وداك الساعة نحكوه، عادو نشوفو واش ديال ال mastic ونضربو الصباغة ديالنا. بقاو معايا تشوفو كي غادي يكون، كي غادي يولي. ضربت هذا هذا هذا، مازال نعاود نحكو شي شويه بالكاغيط ديال المية، نقتل هاد الكراند هنا، هاد الجهه هي فين الفريزات، غادي نقتلها شويه بالكاغيط ديال المية، حيت هنا دايرين السونطوفيرو مع الاخر طرطقات. تنولي نحكو هانتوما كاينه هاد الشقه اللي هنا غادي نعمرها. بقاو معايا تشوفوا داك الساعه كي غادي نجيو فين. درنا دابا ال mastic اللي درنا l'après vernis، دابا درنا ال mastic، ها هما كي كيجيو. اللهم بارك وزد في ذلك. بقاو معايا، انا غادي نبداو دابا نحكم. انا فين درت ال mastic نتوما كتشوفوا. دابا هنا فين كنحكوهم، نحكوهم. بقاو معايا على ما نخلطو الصباغه ونضربوها ونوريكم داك الساعه كي غادي يجيو. الصباغه هي هادي، ها هي كي كنخلطوها السيري ديالها. بقاو معايا على ما نضربوها ونوريكم كي غادي يجيو. دابا هما فين تسالا، نتوما كتشوفو ما بقات لا ضربه لا حتى حاجه. اللهم بارك وزيد في ذلك. واللي بغى شي حاجه مرحبا به، ديما يوصلكم يشارك. هانتوما couleur واحد. اللهم بارك وزيد في ذلك. حيت بغا مولاهم يبقاو في اللون ديالهم. هانتوما هما ديالكم هانتوما بقاو غير طرافي هنا، لا حتى حاجه، كلشي تفينا. اللي بغى شي حاجة مرحبا به، ديما يجيكم من جديد. شكرا للناس اللي كيبارطاجيو. الطوبلة عاوتاني تاهي تفينات، داكشي نضا. الطبلة التلفازة هي هادي، بقى نلصقو لها غير الباب ديالها. واللي بغى شي حاجة مرحبا به، couleur واحد. اللهم بارك وزد في ذلك، ديما يوصلكم من جديد. الطويبلة هي. شكرا الناس اللي كيبارطاجيو.